السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه باتيسري فايزه. وصفه اليوم عزيزاتي هي بيتزا فرديه كتجي رائعه شكلا ومذاقا بطبيعه الحال. كنتمنى ان الى عجبكم الفيديو انكم ما تنسوش اشتراك في القناه واعجام الى عجبكم الفيديو. اذا غادي نحاول انني نبينها معكم. اذا كتجي رائعه بهذا الشكل، وتالعجين ديالها كتجي رطبه وهشيشه. باش تكتشفوا هذه الوصفه هذه ما عليكم غير تتابعوا الفيديو حتى النهايه ديالو، ونخليكم دابا مع المقادير. اذا عزيزاتي بالنسبه للمكونات، عندنا هنايا الدقيق، عندنا تقريبا نص كيلو ديال الدقيق، عندنا معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، عندنا الملح على حساب العجين، وعندنا هنايا قليل ديال الزعتر مع القليل من الابزار، وعندنا الماء دافئ للعجن. هادو هما المكونات. ندوزو دابا للطريقه. اذا بالنسبه للطريقه عزيزاتي، طريقه عاديه جدا. كناخذوا الدقيق ديالنا، كنديروا الملح، ما تكثروش بزاف الملح القياس، كنديروا الخميره ديال الخبز، وكنديروا هاد الزعتر، نحاولوا نحكوه شي شويه الدقيق، صافي نديروا البزار ونعجنوا هاد العناصر مع بعضياتهم. اذا عزيزاتي هنايا العجينه ديالنا من بعد ما كنجمعوها كندلكوها واحد شويه باش كتجينا رطبه بهذا الشكل. صافي، وكنوضعها فشي اناء بحال هكا بعد ما كندهنو بشويه ديال الزيت، وكنغطيها ونخليها على جنب حتى كتخمر ليا شويه بما كنصايبوا حنايا الحشوه ديال البيتزا ديالنا. اذا عزيزاتي بالنسبه للحشوه ديال البيتزا ديالنا كنحتاجوا اول حاجه باش غادي نصايبوا لاصوص طوماط. كنحتاجوا هنايا عندنا جوج مطيشات صغارين محكوكين، عندنا هنايا مطيشه مركزه اولا معلبه، عندنا هنايا جوج معالق كبار ديال الكيتشوب اختياريين، عندنا هنا الزيتون مشرمل، انا درت المشرمل، تقدروا ديروا الزيتون اسود الا بغيتو، عندنا هنايا عطريه منوعه فيها البزار، التحميره، الثومه، واحد الفص ديال الثومه محكوك، الملح، سكينجبير، عندنا هنايا الصدر ديال الدجاج مقطع هكا شرائح طوال كيف ما كتشوفوا، عندنا هنايا واحد جوج فلفلات مشويين ومقطعين هكا دوائر، وعندنا هنايا فرماج محكوك، وعندنا القليل ديال الكاشير حتى هو اختياري الا بغيتو ديروه. صافي بالنسبه للمكونات هما هادو. ندوزو دابا للطريقه. اذا هنا عزيزاتي كناخذ ديك الطماطم ديالي كنديرها فوق النار، كنضيف ليها القليل ديال الزيت. بالنسبه للزيت البنات انا ما ذكرتوش في المقادير، خصكم ضروري ديروه. صافي زدت ليها شويه ديال الزيت، غادي نضيف دابا قليل ديال الملح، غادي نضيف هاد الفص ديال الثوم اللي عندي محكوك، غادي نضيف قليل ديال الابزار، وغادي ندير التحميره. بالنسبه للتحميره واخا تكثروها ماشي مشكل، كتعطي غير اللون. صافي، وكنخلي هاد العناصر ديالي تحمر مزيان. اذا هنا عزيزاتي من بعد ما كتبقى طيب ليا هاد لاصوص ديالي بحال هاد الشكل، غادي نضيف ليها دابا لاصوص طوماط اللي عندي،
ونغطي كلها مع بعضياتها. اذا هنا بالنسبه لاصوص ديالنا الا بانت لنا بحال هكا قادت بزاف غادي نضيف لها قليل ديال الماء باش ما تجينيش قاصحه. صافي نخليوها طيب. صافي نخليوها دابا طيب على خاطرها. اذا صافي هنا عزيزاتي من بعد ما كتوجد ليا هاد لاصوص الطوماط ديالي صافي غادي نطفي عليها دابا النار وغادي نحيدها على جنب. صافي هنايا غادي نحيد هاد لاصوص ديالي من بعد ما كطيب بهذا الشكل. صافي غادي نضيف ليها دابا كيتشوب ديالي صافي بهذا الشكل هذا. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالها. دابا غادي نخليها على جنب وغادي ندوزو نوجدو بقيه المكونات. اذا هنايا من بعد ما كنوجدو لاصوص ديالنا غادي ناخذ دابا واحد الكاسرونه كندير فيها القليل ديال الزيت وكنوضعها فوق النار. من بعد غادي ندير فيها هاد الشرائح ديال الدجاج ديالي وكنضيف ليهم بزار نضيف الملح قليل ديال السكينجبير وقليل ديال التحميره باش يعطينا قليل ديال اللون. صافي نحاول نشحر هاد الدجاج هذا صافي بهذا الشكل ونخليوه حتى كيطيب تماما هاد الدجاج. كنضيف هنا واحد الحبه ديال الزعتر قليل فقط حيت الزعتر كاين عندنا في العجين. صافي كنخليو هاد العناصر مع بعضياتها حتى كيتشحروا تماما وكيطيب عندنا هاد الدجاج. وعاد كندوزو باش نشكلو العجين ديالنا. صافي هذا الدجاج ديالنا من بعد ما كيطيب. اذا هذا هو الشكل النهائي ديالو. صافي دابا غادي نخليوه على جنب وغادي ندوزو نسرحو لاباط ديالنا. صافي اذا هذه لاباط ديالنا من بعد ما كتكون بعد ما كتخمر صافي كنديرو شويه ديال الزيت في اليد ديالنا وكنحاولوا نفشوا هاد العجينه من عند الناس اللي فيها بهذا الشكل. صافي كنحاول انني نحط هاد صافي دابا غادي نحاول انني نديرها كويرات بهذا الشكل. صافي كندير لهم القليل ديال الدقيق. هنا غادي نستعينوا بالدقيق العجينه كتلصق وكنحطهم هنايا. كنجمع الكره الاخرى
اذا هاد العجينه هذه كيف ما لاحظتوا المكونات ديالها جد بسيطه وكتعطي نتيجه رائعه. كتجي العجينه ديالها هشيشه ورطبه، ما كتجيش قاصحه بزاف. صافي دابا غادي نبدا نطلق هاد لاباط ديالي. نديرو اول حاجه الدقيق، كندير الكره الاولى وكنحاول نسرحها بدلاك. صافي من بعد كناخذ واحد السلافه بحال هكا، كنحاول ندير القليل ديال الدقيق في هاد الجناب ديالها، وكنقطع هاد العجينه ديالي بالطريقه. شكرا. اذا هنا عزيزاتي من بعد ما كنسالي وكنشكلوا هاد البيتزا ديالنا، غادي نثقبوها دابا. من بعد نديرو لاصوص طوماط، صافي دابا غادي ندوزو غادي ناخدو لاصوص ديالنا. كنديرو القليل، صافي هنايا بهذا الشكل. من بعد غادي نضيفو، كنديرو هنايا قليل من هذاك اللحم اللي طيبنا. صافي بهذا الشكل. صافي من بعد غادي نضيفو الفلفل، بهالطريقه. نديرو شويه ديال الزيتون. الزيتون كيبقى اختياري، تقدروا ديروا الاسود، ديروا اللي يعجبكم. صافي من بعد نديرو قليل ديال كاشير والفرماج. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى غادي نسالي هاد البيتزا ديالي كامله ونتلاقاو قبل ما ندخلها للفرن.
اذا عزيزاتي هذا الشكل النهائي ديال هاد البيتزا ديالنا من بعد ما كنساليوهم. صافي دابا غادي ندخلهم الفرن، كنشعل ليهم من التحت ونخليها حتى كتشد راسها مزيان، من بعد عاد كنشعل ليها من الفوق باش تحمر، ونطلقوا من بعد باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. اذا عزيزاتي هذا هو الشكل النهائي ديال هاد البيتزا ديالنا من بعد ما كطيب. كيف ما كتشوفوا كتجي رطبه وهشيشه تماما بحال هكا، كتجي رطبه ورائعه راقيه الصراحه، والمذاق ديالها ولا اروع. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم وتهلاو في راسكم.